سلام سلام، مساء الخير عليكم الشيرات، مرحبا بكم في فيديو شباب تقليدي 100% اصلي بدون اي اضافات، قنته ولا طمينه رائعة كيما تاع بكري، البنه تاع زمان، البنه الاصلية اللي كبرنا عليها بلا اضافات، لا حاجة زيادة ولا تخربيق اللي موالفين نديروه لكم نزيدوهم في الوصفات. المهم حبيباتي اللي تبغي طمينه تاع بكري تاع السميد على اصولها تتفرج هذا الفيديو، ما تنسوش ديروا لنا j'aime ويلا معنا. جيبوا كمية من السميد، سميد متوسط، يكون متوسط كما راكم تشوفوا، وراني نحمص فيه في طاجين ولا مقلة تكون ثقيلة. حمصي السميد تاعك حتى يولي لك doré، ما تخليش حتى ينحرق. هنا نخليه على جهة باه يبرد، لازم يبرد لي تماما، ما نخدموش به وهو ساخن. حطيته في طبسي وخليته يبرد. من جهة واحدة اخرى نديرو كاسرونه فيها كيله زبدة ولا مارغرين، كيله زبدة ولا مارغرين على حساب الكمية تاع السميد اللي عندك، تيا ديري شوية ولا بقى لك السميد معليش. ندوبها فوق النار، كي تذوب لي غاية ونحس بلي بغات تبدا تغلي، نروحو نجيبو كيله عسل، يعني نفس المقدار تاع الزبدة ولا المارغرين ندوبوه مع نفس المقدار تاع العسل. نحط هذاك الكاس تاع العسل ونزيد معها واحد الرشه خفيفة تاع قرفه باش تعطيني بنه شابه. قلت لكم البنه الاصلية تاع بكري، ديري واحد شوية هكا تاع قرفه. انا قرفه عندي جديدة ومطحونه، طحنتها في الدار، على هذه ما كثرتش البنه تاعها طاغية. وديري مغرف كبيرة مزهر ومغرف كبيرة حليب، المزهر والحليب باش تجيني طرية وليدام ما يطلعوليش من بعد من الطبسي، خاطش des fois كي نروحو ناكلو تقنت عند كاش وحده ولا تشوفي هكا الطبقة تاع الدهان من الفوق. هنايا درت كمية هكا، خلطي غاية، خلطي مليح مليح الدهان مع العسل، خلطتهم مليح مليح مليح. من بعد هنا نبقى نضيف بالتدريج في السميد. دايما نقول لكم باللي نحطو الناشف فوق السائل، شوفي، وندخل غاية داك السميد ونبدا نزيد غير بشوية. وصفه سهلة بسيطة بنينه تاع بكري، ديريها في المناسبات تاعك، نفاس، عقيقة، مولد، ضياف، ولادك هكا العشية ما عندك باش تقهوي ديريها لهم، سهلة. شوفوا خليها جارية، ما تيبسيش تقنته تاعك، parce que السميد قد ما يقعد قد ما يزيد يشرب، تيبسيه راها تجيك قاصحة. شوفي كيفاش القوام تاعها لازم تكون هكا جارية، تقعد لك 3 ايام 4 في الطبسي فوق الطابله ما تقساحلكش هكا. ونبلاطيها في هذاك الطبسي تاعي، نتوما حطوها كيما تبغوا. شوفوا القوام ناكد لكم عليه باش هذا هو، باش تجيكم التقنته تاعكم ولا الطمينه تاعكم طرية وشابه وشاده روحها تبري، وفي نفس الوقت ما فيهاش طبقه تاع الدهن. هنا التزيين ديروا كيما تبغوا، انا درت تزيين تاع مولد نبوي شريف، درت القرفه فوق ال pochoir هكا، هذا غير باش تزيين بسيط بزاف. تبغي ديري مكسرات، تبغي ديري دراجي، حلوة الدراجي، تبغي ديري ورد الحر، تبغي ديري قرفه هكا كيما بكري بالطابع هكا على الجوانب، حلوة تترك. شوفوا الشيرات كيما تبغوا تزوقوها زوقوها، وبالشي اللي عندكم في الدار وما تكلفوش كاع على رواحكم. هنايا في الجوانب كاع درت حلوة الترك باش نبدل شوية اللون تاع التقنته، راكم تشوفوا marron والقرفه marron foncé، قلت ندير حلوة الترك باش تعطيها شوية ضوء كيما نقولوا للطبسي تاعي. المهم حبيباتي كانت الوصفة تاعنا هذه تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، جاتكم خفيفة وظريفه، وصفه تاع زمان بدون اضافات. حبيبه قلبي ان شاء الله تدعموا لي الفيديو ب j'aime. استودعكم الله الذي لا تضل ودائعه. سلام.